Salut chers amis, ça va, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo dans laquelle nous allons découvrir ensemble les événements principaux du premier chapitre de la boîte à merveilles. Donc اليوم ان شاء الله غيكون عندنا comme objectif خاصنا نفهموا ونحفظوا les points essentiels اللي عندنا في le premier chapitre. Donc مين تنقول لك le chapitre 1 غتكون عندنا la saison de l'hiver فصل الشتاء. Alors comme vous voyez عطيتكم les événements principaux sous forme des tirets يعني عطيتكم الاحداث بالترتيب. هكذا انت خاصك تحفظهم في l'examen régional. علاش؟ حيت غادي يسولوك عليها في لاسيسياسيون دو باساج التقطير ديال النص. دونك باش تجاوب لي على هاد لا كيسيون فاسيلمون باش تجاوب لي على هاد السؤال خاصك تحفظ لي الاحداث بالترتيب. Commençons tout d'abord par le premier événement, c'est le problème du narrateur adulte. Donc الا لاحظتوا الناس اللي هما قارين لا بواط ميرفاي في لو بروميير باراغراف غادي نتكلموا على لو بروبليم اللي كان كيعاني منه لو ناراتور اديلت اللي هو لا سوليتيد يعني كان كيعاني من الوحده. Donc le soir quand tous dorment etc. شنو قال لنا moi je ne dors pas. Alors pourquoi le narrateur ne dort-il pas? Car il songe à sa solitude حيت كان كيفكر في الوحده. ومن بعد غيقول لنا باللي sa solitude ne date pas d'hier يعني sa solitude ne renvoie pas à cette date يعني ما كترجعش على البارح. non sa solitude date depuis longtemps يعني من شحال هادي كان كيعاني من la solitude. donc بدينا لو باساج la solitude du narrateur adulte يعني كان كيعاني من الوحده. donc مين تنقول لك le narrateur adulte يعني احمد السفري. alors le deuxième paragraphe اللي هو le deuxième événement un retour en arrière pour montrer qu'il était solitaire à l'âge de 6 ans. Donc هاد الاحداث غاديين مع لو شابيتر. دونك حنا في لو دوزيام باراغراف في الفقره الثانيه غتلاحظوا باللي لو ناراتور اديلت علاش قال لنا باللي الوحده ديالو ما بداتش من البارح باش يبين لنا انه راه من شحال هادي هو كان كيعاني من لا سوليتيد. alors pour montrer qu'il était solitaire à l'âge de 6 ans غيعطينا دي زيكزامبل غيعطينا واحد الامثله اللي غيبين لنا بهم انه كان كيعاني من لا سوليتيد حتى ملي كان صغير. alors il veut attraper un moineau يعني كان ديما باغي يصيد واحد العصفور pour en faire son compagnon يعني باش يديرو الصديق ديالو لامي انتيم. دونك فهنا يعني كان كيعاني من لا سوليتيد حتى ملي كان اونفون. وشنو كان كيدير عاود؟ il court كان كيبقى يجري في لاغييل يعني في الزنقه لي بياني sur la terre humide pour voir passer les ânes باش يبقى يشوف لي زان et revient s'asseoir sur le pas de la maison. alors وكيرجع وكيجلس في قدام العتبه ديال الباب en attendant l'arrivée du moineau qui ne vient jamais. ديما كيبقى يتسنى المجيء ديال داك العصفور. علاش؟ باش يديروا الصديق ديالو حيت هو il n'a pas d'amis يعني ما كانوش عنده اصدقاء. donc في لو بروميير ايفينمون عندنا هو لا سوليتيد يعني لو رومون بدا عندنا بالوحده ديال لو ناراتور اديلت. لو دوزيام ايفينمون غيرجع بينا للوراء غيدير لنا واحد الفلاش باك واحد الغوتور اون ناريير باش يبين لنا انه راه كان كيعاني من لا سوليتيد حتى ملي كان صغير. متفقين؟ alors في لو تروازيام باراغراف غنتكلموا على لا شوافه اي سي ريتويال مونسيال. دونك انت غتحفظ لي لي زيفينمون بهاد لا ميثود. alors غادي نتكلموا في لو تروازيام باراغراف على لا شوافه اللي هي لا برينسيبال لوكاتير اي سي ريتويال دوك الطقوس ديالها الشهريه. donc c'est la séance organisée par la شوافه une seule fois par mois. donc la شوافه كانت كتنظم لينا في دار الشوافه غيدير لها واحد لا ديسكريبسيون ديك لا سيونس اللي كتسمى الحضره. دونك فهو غيقول لنا باللي هاد لا سيونس كانت كتبهروا بزاف خصوصا الاج دو 6 ans. وهذا الشيء اللي كانت كتنظم لا شوافه نو زامبيشي دو دورمير ما كانش كيخليهم ينعسوا. دونك كانوا كيجيو هذوك الناس اللي كيبقاو يرقصوا في هاد الحضره وكيجيبوا مع هذوك لي زانسترومون وكيصدعوهم بزاف. وقال لنا باللي هذوك الايام اللي كيجيو مورا هاد لا سيونس كيكونوا دي جورني اللي هما مورن اي تريس ايام اللي هي كئيبه وحزينه. دونك في لو تروازيام باراغراف غيتكلم لنا على هذيك لا شوافه وعلى لا سيونس اللي كانت كتنظمها اون سول فوا باغ موا مره في الشهر اللي كتسمى الحضره. متفقين؟ alors l'événement suivant c'est la présentation des locataires de دار الشوافه. دونك هنا وصلنا لو 4e باراغراف. دونك الاحداث غاديين بالترتيب مع لي زيفينمون. غيبريزونتي لنا يعني غيعرفنا بلي لوكاتير يعني بالكراي اللي كانوا في دار الشوافه. لا طونت كنزه غادي نبداو بلي بيرسوناج برينسيبو. la tante كنزه اللي هي لا شوافه c'est la principale locataire. donc la شوافه au rez-de-chaussée يعني كانت ساكنه في لو rez-de-chaussée يعني السفلي. donc دار الشوافه se compose يعني كانت كتكون من ان rez-de-chaussée يعني من السفلي le premier étage et le deuxième étage. donc le rez-de-chaussée était occupé par la شوافه. le premier étage habite la famille de Driss العواد sa femme Rahma et leur fils Zineb. et le deuxième étage est partagé entre la famille du narrateur et la famille de فاطمه بزويه. متفقين؟ يعني بحال الرياض عندنا لو غيت شوسي السفلي كانوا فيه دو بيس جوج ديال الغرف بجوجهم ديال لا شوافه. لو بروميير ايطاج
كانت فيه اون سول بيس، غرفه واحده اللي كانت اوكيبي بار لا فامي دو دريس العواد. وفي لو دوزيام ايطاج كانوا عندنا دو فامي، لا فامي دو ناراتور معلم عبد السلام لاله زبيده اي سيدي محمد، وكان عندنا في نفس الوقت لا فامي دو فاطمه مزويه افيك سون ماري على لو جارديني، وهادو ما كانوش عندهم وليدات. متفقين؟ دونك ليفينمون سويفون لا بريزونطاسيون دي لوكاتير دو دار الشوافه. من بعد ما غيعرفنا بلي لوكاتير دو دار الشوافه غيتكلم لينا على سا بيرسوناليتي، على الشخصيه ديالو، يعني غيعطينا سي كاركتير الصفات ديالو. غنتعرفوا اكثر على لا ديفيرونس اونتر لو ناراتور اللي هو سيدي محمد et ses camarades de l'école coranique. Alors, la personnalité اللي هي الشخصية de Sidi Mohamed et ses camarades de l'école coranique. غنعرفوا أنه سيدي محمد c'est un enfant seul, un enfant solitaire, وحيد, imaginatif، يعني عزيز عليه داك الخيال، عزيز عليه l'imagination, la contemplation, التأمل، l'imagination، الخيال. Donc c'est un enfant seul, un enfant rêveur، يعني حالم، عنده واحد لو بونسون بور لو ريف. والامر المهم اللي بغيت نشاركو معكم هو انه il ne veut pas imiter، يعني ما كانش عزيز عليه ليميتاسيون، التقليد، ماشي اللي شافها كيبغي يديرها، لا، هو ديما عزيز عليه انه يخلق واحد العالم خاص به، لا كاباسيتي دانفونتي واحد لو موند اللي هو خاص به، واحد العالم اللي هو سحري، عالم اللي هو ايماجينير. دونك il aime le monde invisible. Le monde invisible هو داك العالم اللي كيخلقه هو مع نفسه، العالم اللي كيخلقه مع لي زوبجي دو لا بوط ا ميرفي. اما سي كاماراد اصدقاء ديالو اللي كانوا كيقراو معاه في المسيد، فهما كانت عزيز عليهم ليميتاسيون، التقليد، اللي شافوها كيبغيو يقلدوها. غيقول لنا بلي نو زابيتيون، كنا كنسكنوا عوالم ديفيرون، يعني انا في عالم وهما في عالم. دونك غنتكلموا على لا بيرسوناليتي de Sidi Mohamed et ses camarades de l'école coranique. L'événement suivant, Abdallah l'épicier et ses histoires fantastiques. Donc, nous allons parler le personnage principal de l'histoire, qui est Abdallah. Abdallah l'épicier, le baqal ديال الحي. هذا Abdallah l'épicier غنتعرفوا عليه اكثر في لو شابيتر 4، ولكن في هذا لو شابيتر غنعرفوا الدور ديالو في الحياه ديال لو نغات. دونك Abdallah l'épicier بحالو بحال لا طونت كنزه، يعني من بين دي بيرسوناج اللي كانوا كينميو في لو ناراتور ليماجيناسيون، داك الخيال، لا كرويونس او موند انفيزيبل، من بين الناس اللي كانوا كينميو في لو ناراتور داك الاعتقاد انه كان كيعتقد بداك العالم راه ديما il existe، يعني كاين واحد العالم اللي هو عالم انفيزيبل، عالم اللي ما كنشوفوش. دونك هذا عبد الله ليبيسي كان كيعاود ليه على دي زيستوار فونتاستيك، كان كيعاود ليه على واحد القصص اللي هما خياليه. مثلا كان كيعاود ليه على واحد لو روا مانيفيك، على واحد الملك رائع اللي كان كيعيش ما وراء السور الكبير، كان كيعيش في واحد البحر اللي سميتو بحر الظلمات، وكان كيقول لنا بلي انا بغيت ندير واحد الباكت، واحد العقد على لي بويسونس انفيزيبل. قال لك اسيدي لو نغاتور بغيت ندير واحد اتفاق مع هذوك القوى الغير مرئيه اللي ما كنشوفوهمش، علاش؟ باش يديوني عندهم، حتى انا بغيت نكتشف هذا العالم، بغيت نمشي لهذا لو موند انفيزيبل. ديما هو كيبغي يهرب من داك العالم غيال، العالم الواقعي، العالم ديال الناس اللي دارين به، هذوك ما كيفهموش، هو ديما كيبغي يخلق واحد العالم اللي هو خاص به. دونك مين تنقول لك عبد الله ليبيسي من بين لي بيرسوناج qui ont participé à nourrir l'imagination du narrateur. صافقين؟ وكذلك مثال عندنا لو بير دو ناراتور. مورا هذا عبد الله ليبيسي غنشوفوا لو ديسكور، الحوار اللي غيطرا ما بين لو ناراتور وما بين سون بير اللي هو معلم عبد السلام. غيبدا يتكلم ليه على لوديلا، يعني على الجنه وعلى النار، شنو كاين في لو بارادي وشنو كاين في لونفير. اللي غيقول ليها ولدي شوف راه كاين واحد العالم اللي هو سميتو الجنه، وإلا قتلتي راسك راك ما غاديش تدخل الجنه. فهنا لو نغاتور غيقول لنا الحل بالنسبه لي انا هو نبقى نتسنى، سي داتوندر دو ديفونيغ ان نوم، نتسنى حتى نولي راجل وندخل الجنه، وهادي وهادي وهادي. دونك هنا اللي بغيتكم تميتريزيو معايا هو انه كانوا عندنا دي بيرسوناج اللي كانوا كينميو في سيدي محمد ديك المخيله ديال انه كيولي يعتقد وكيامن بانه راه كاين واحد العالم ما كيشوفوش الناس، اللي هو واحد العالم اللي هو عالم مرئي، واحد لو موند اللي هو انفيزيبل. متفقين؟ دونك عندنا لا طونت كنزه اللي هي لا شوافه. لا طونت كنزه في هذيك لا سيونس اللي كانت كتنظمها في دار الشوافه، يعني حتى هي كتخليه يعتقد بداك العالم انفيزيبل. عندنا عبد الله ليبيسي، وعندنا سون بير الاب ديالو هو اللي كان كيعاود ليه هاد لي زيستوار، اللي هو معلم عبد السلام. الوغ ليفينمون سويفون، ليكول كورانيك على بورت دو درب النواله اي لا ديسكريبسيون دو فقي. دونك مورا ما غيتكلم لنا على عبد الله ليبيسي وعلى سون بير، فغيعرفنا اكثر و سو تروف ليكول كورانيك، يعني فين كان المسيد. غيقول لنا باللي l'école coranique était à la porte de درب النواله. في هاد l'école coranique كان عندنا واحد لو فقيه اللي هو لو ميتر دو l'école coranique، ان غران ميغ، يعني واحد الراجل اللي هو
كبير في السن ولكن كان ضعيف. الوغ كانت عنده باب نوار، لحيه سوداء، ديما الاعين ديالو لونسي دي فلام دو كولير، يعني عينو ديما فيها واحد الشراره ديال الغضب. دونك هنا غيدير واحد لا ديسكريبسيون دي فالوريزونت للفقيه، غيوصف لنا الفقيه، متفقين؟ دونك من بعد ما غيوصف لنا الفقيه غنوصلوا ليفينمون برينسيبال اللي عندنا في هذا لو شابيتر واللي كيتحط بزاف لي زيكزامان ريجيونال، اللي هو لو سوفونير او بيان لا سيونس دي بان مور. لا سيونس دي بان مور، الحمام بيبليك، يعني غيعاود لينا على واحد لا سيونس اللي كان غارمون ما كان كيمشي مع الام ديالو فين الحمام. علاش؟ كان كيخليه يحس بلونفير. دونك الحمام بالنسبه لو ناراتور اونفون c'est l'enfer, هو جهنم. Donc quel sentiment éprouve le narrateur enfant pour le bain mort? C'est un sentiment de peur. La peur يعني الخوف. حتى لو ناراتور adulte شنو غيقول لنا احمد السفريوي؟ غيقول لنا je crois n'avoir jamais mis les pieds dans un bain mort depuis mon enfance. كنعتقد انني ما بقيتش كنمشي للحمام نهائيا من كنت صغير، منذ طفولتي. علاش؟ حيت كان كيكون فيه مالاليز، كانوا فيه بزاف ديال لي كاركتيرستيك كانوا كيخليو لو ناراتور يكون مالاليز. ما معنى مالاليز؟ ان سونتيمون دو ماليز، عقل لي على لو ماليز، عدم الارتياح، ما كانش كيكون مرتاح نهائيا في لو بان مور. فهو الصداع وهذاك لو بغوي والضجيج والعيالات كلشي كيتغاوت. دونك غيدير لنا واحد لا ديسكريبسيون اللي كان توتالمون ديفالوريزونت لي فام اللي كانوا كيجيو لو بان مور. هو ما كانش كيحمل هذاك لو بان مور. غيقول لنا اوروزمون بور موا سي سيونس ايتي اسي رار، لحسن حظي هاد لي سيونس ديال لو بان مور كانوا نادرا ما كان كيمشي مع الام ديالو. الوغ شنو كان كيدير في الوقيته اللي ما كانش كيمشي مع الام ديالو؟ كان كيجبد سي زوبجي دو لا بواط ا ميرفي. دونك من بعد ما غيتكلم لينا على لو بان مور اي لي زوبجي دو لا بواط qui lui tient compagnie، غيعرفنا اكثر بلي زوبجي دو لا بواط ا ميرفي qui lui tient compagnie اللي هما الاصدقاء ديالو. وغنتكلموا حتى على شنو كاين في هاد لا بواط ا ميرفي. غنعرفوا انه كانوا فيها دي زوبجي اللي هما اوردينير، عناصر اللي هي عاديه. كانوا فيها دي بول دو فير، دي زانو دو كويفر، يعني بيات نحاس، قفوله، صدافي ملولين، دي بوطون ديكوري، دي بوطون سون ديكور. يعني شنو كيبان لكم؟ كانوا فيها دي زوبجي اللي هما اوردينير، زوبجي اللي هما هيتيروكليت، عاديه متنوعه. يعني كاين بزاف ديال لي زوبجي، ولكن بالنسبه لو ناراتور غيقول لنا بور موا سول افي ان سونس. بالنسبه لينا حنا ما عندها حتى معنى، ولكن بالنسبه ليه هو عندها ان سونس. عقلتوا باللي قلت لكم راه لو ناراتور ديما كيعيش وكينتقل من داك لو موند فيزيبل، العالم الواقعي، لو موند انفيزيبل. الوغ شنو هو الباسبور؟ شنو الباسبور ديالو؟ هو لا بواط ا ميرفي. يعني لا بواط ا ميرفي كيمشي وكيدخل البيت ديالو وكيسد عليه وكيفرشهم فوق الماطله وكيبدا يتخيل هذا برانس، هذا غوا، وكيبدا يتكلم معاهم. يعني كيخلق واحد العالم اللي هو خاص به، عالم ديال ليماجيناسيون، عالم ديال لا كونتمبلاسيون، متفقين؟ وغيقول لنا باللي لا بواط ا ميرفي، لا بواط ا ميرفي كتخليه ينقص ولا ما يبقاش يشعر بلا سوليتيد، ما يبقاش يشعر بلا سوليتيد وبلا تريستيس. يعني اون فوا سيدي محمد كيكون سول اي تريست ا كوا ريكوري لو ناراتور ا سا بواط ا ميرفي. يعني لا بواط ا ميرفي كانت كوم اون سورس دو جويسونس بور لو ناراتور، يعني وسيله ديال الترفيه كيرفه على راسو بها. دونك مورا هاد لو سوفونير دي بان مور وهاد لي زوبجي دو لا بواط ا ميرفي اللي كانوا كينقدوه في لي زور دو شاغران، في الاوقات ديال الحزن، الاوقات ديال لا تريستيس، غادي تكون عندنا لو لوندومان. غيقول لنا شنو كيوقع لو لوندومان. فلو لوندومان لا مير دو ناراتور راكونتي لا سيونس ا توت سي فوازين. لو لوندومان الغد ليه لاله زويده راكونت لا سيونس. Elle excelle le rôle de la comédienne، كدير داك الدور ديال لا كوميديان، كتمشي للحي وكتبقى تقلد دوك الجارات اللي كانوا كيكونوا معاه في لو بان مور. وغيقول لنا لو ناراتور ما كنتش كنحملها ملي كانت كتبغي تقلد وتضحك العيالات. علاش؟ حيت غالبا هاد الضحك، الافراط في الضحك، هاد ليكسي لا غيتي يعني في النشاط والفرحه ديال الام ديالي غالبا ما كيسالي بدير سبيتش. غالبا في لو سوار كتخلق واحد الشجار مع الصديقه ديالها، وهذا الشيء اللي غادي يوقع بطبيعه الحال. ليفينمون سويفون سي لا ديسبيتش ا كوز دو لا ليسيف et l'évanouissement du narrateur. Donc le dernier événement عندنا في لو شابيتر c'est une dispute spectaculaire entre Khama et la Zouida. Donc غيوقع بيناتهم une querelle، واحد لا ديسبيت. شنو هو السبب ديال الشجار؟ à cause de la lessive ou bien le linge، الصابون. غيتضاربوا على حساب الصابون. دونك رحمه a fait sa lessive le lundi، رحمه غادي تصبن لاندي. نتوما عارفين هما دي لوكاتير كرايه. ابيتيالمون هاد النهار راه متخصص لا مير دو ناراتور، يعني كان كونساكري لا مير دو ناراتور. دونك رحمه غتنوض وغتصبن في بلاصه، وهنا غادا توقع بيناتهم اون كوريل، واحد لا ديسبيت اللي
شنو غيتسالي باش غادي تسالي هاد لا ديسبيتش بطبيعه الحال؟ بليفانويسمون دي ناراتور. عقل على هاد ليفانويسمون. لو ناراتور à la fin de la dispute il s'évanouit يعني غادي يفقد الوعي. ليفانويسمون فقدان الوعي. يعني قال ممكن يسولوك هاد لا كيسيون ملي غادي نبداو لو دوزيام شابيتر غايقول لك شنو طال لو ناراتور à la fin du premier chapitre غتقول له il s'évanouit يعني غادي يفقد الوعي. لو ناراتور غادي يفقد الوعي car le narrateur ne peut pas supporter le bruit intolérable de la dispute باش يقدر يتحمل هذاك الضجيج وبالتالي غادي يفقد الوعي ديالو. فوالا كيف كتشوفوا معايا هادو هما لي زيفينمون principaux du premier chapitre. J'espère que vous avez compris. غنطلب منكم واحد الطلب هو انكم نوطيو هاد لي زانفورماسيون كاملين، تنوطيو هاد لي بوين اسونسيال اللي شاركت معاكم حيت غادي يفيدوكم بزاف. غتحفظ ليا لو ريزومي بهاد لا ميثود، ما تحفظش ليا باراغراف حيت في ليكزامان غادي تحط لك مثلا باغ اكزومبل حطوا لكم لو شابيتر 1 فراه غادي يعطيوكم ان سول ايفينمون او بيان دو ايفينمون، يعني غيعطيوك حدث من هاد الاحداث وغيطلب منك ليفينمون كي بريسيد الحدث اللي كان قبل. هذه هي لا سيتياسيون دي باساج. اولا ممكن يسولك على واحد لا كيسيون من بين هاد لي زيفينمون. دونك لاحظتوا ديطاييت لكم الامور، فالله يرضى عليكم حاولوا تبارطاجيو هذا الشيء مع صحابكم. يعني مازال كاين الجديد، غتكون خدمه مستمره، غتكون خدمه احسن من الاعوام اللي فاتوا. خليو لي لي كيسيون ديالكم والاراء ديالكم في لي كومونتير، غادي نجاوبكم كاملين واحد واحد. وعاونونا بلو بارطاج، دونون عاونونا بلو بارطاج. بغيت المعلومات توصل لاكبر عدد من التلاميذ، باقا الخدمه، بغيتكم كاملين تنجحوا، بغيتكم كاملين تكونوا متميزين وتكونوا من الاوائل. وكيف ديما ما تنساوش الشعار ديالنا خوف امين لو سكري دو لا ريوسيت. او ريفوار.